تيبانوا لك، يعني الا مزوجين راه تيجمعوا العش. هذه اول حاجة. والتكركيع. واش الدراري، السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد. اخوان، درت هاد la vidéo على حساب واحد الدري، قال لي المهم ها هي ال commentaire كما كتشوفوها، يعني العلامات، يعني انت عندك زويجه شريتيها خليتيهم، كيفاش تعرف انهم مزوجين؟ هادشي ان شاء الله اللي غنجاوب عليه في هاد la vidéo. نتمنى ديروا like وشي commentaire زوين وبارطاجيو la vidéo. اللي عنده اي تساؤل يخليه ليا في commentaire. ومرحبا بكم الدراري عندنا في الصفحة وفي القناة يوتيوب، abonnez باش ديما يوصلكم الجديد. المهم الاخوان بقاو مع la vidéo وما تمشيوش فين، تبعوا la vidéo حتى الاخر باش ان شاء الله يعني كلشي يفهم وكلشي يستافد وكل واحد يدي معلومة. هادشي اللي كاين الاخوان، بقاو مع la vidéo ما تمشيوش فين. يلا الاخوان ديالنا نبداو la vidéo ديالنا على بركة الله. بالنسبة للاخوان، الا بغيتو تعرفوا ان الزويجة يعني التزاوجات، يعني العلامات يعني تتعرفوها. المهم الاخوان ملي تشريو زويجة كتخليوها يعني تدخلوها للقفص، من بعد تيجلسوا يعني راه تيبانوا لك، يعني الا مزوجين راه تيجمعوا العش. هذه اول حاجة. والتكركيع النتوى، والنتوى كتجلس في l'encre، يعني ملي النتوى يعني تجلس في l'encre يعني الذكر كينزل باش يدي ليها العش، يعني باش تصاوب هي العش. هادو هما العلامات. وملي تنزل يعني من l'encre كيتبعها، ما تيخليهاش يعني بين الحمام، تضربها يعني باش ترجع l'encre ديالها. وهادو يعني العلامات يعني راهم انهم متزوجين وقربوا يبيضوا. المهم هادو هما العلامات راه تيكون عندك في السجنه. الا انت غير لاحظت يعني الا عندك شي زويجه يعني هي تزوجات، يعني déjà تزوجات، راه غيبانوا لك ملي يقربوا يبيضوا راه تيجمعوا العش. يعني نتو كتجلس في l'encre والذكر تيجيب ليها العش باش تصاوبوا، وملي تنزل يعني من l'encre يعني ما تيخليهاش تدور بين الحمام، يعني كيضربها ترجع l'encre. هادو هما العلامات باش يبانوا لك يعني انهم مزوجين. وبالنسبة للاخوان، كاينين دراري اللي يعني تيتغالطوا، تيشوفوا يعني جوج كره تيتسحاب ليهم باللي ذكر ونتوا، راه جوج كره ولا جوج نتاوي راه تيجمعوا نيت العش، وتيتسحاب ليك واش هما ذكر ونتوا. المهم غيجمعوا العش وغتسنى، راه ما غيكون والو، غير كتضيع في وقتك ويضيعوا حتى هما في وقتهم. هادشي اللي كاين الدراري. المهم قلبهم، شوف واش ذكر ولا نتوا، عاد ديك الساعات زوجهم، ديرهم في شي قفص، عفوا في شي قفص. المهم الدراري انا درت لكم واحد la vidéo يعني كيفاش يعني تقلب يعني الذكر، يعني كيفاش تعرف الذكر من نتوا. المهم راه كاين في الصفحة وكاين في قناة يوتيوب، دخلوا تفرجوا، ولا لا ولا راه نخلي لكم يعني ال lien ديالو في اول commentaire او لا فوق هاد la vidéo، دخلوا تفرجوا. المهم الدراري كيف قلت لكم العلامات راه باينين، الذكر كيضرب النتوا يعني باش تمشي l'encre، ونتوا كتجلس في l'encre وتيجيب ليها الذكر يعني العش. المهم هادشي اللي كاين الدراري راه باينين الدراري، وحتى في الحجم ديالهم يعني نتوا كتكون صغيرة، يعني في كاع الحيوانات الدراري كتلقاو النتوا كتكون صغيرة، والذكر اللهم بارك تيكون صحيح وبفورمه مزيانه. هادشي اللي كاين الاخوان، نتمنى la vidéo يعجبكم، وما تنساوش الدراري les likes و les commentaires وبارطاجيو la vidéo في اوسع نطاق باش يوصل لكاع الاخوان اللي عندهم الحميمات. بغينا الاخوان la vidéo يتبارطاجا maximum يعني باش la vidéo يطلع وطلع الصفحة. هادشي اللي بغينا الاخوان، بغينا التفاعل ديالكم. المهم نخليكم نشوفكم في شي فيديو اخر. المهم كيف قلت لكم اللي عنده اي تساؤل يخليه ليا في commentaire، ومرحبا بكم الدراري، تحياتي.